أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قربانی کی دعا. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم منك ولك تقبل مني وأهل بيتي. اللهم تقبل من بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر.